ما بعرف شو يلي ناطرنا وهالسلطة شو جاي تقول وتخبرنا، إنه البلد بكل أجهزته فلت، وجع، جوع وفقر والخوف من السيناريو الأبشع صار محتمل أكثر. جيل اليوم عم يحكي بالأمل، جيل اليوم عم بخطط تما يفشل، بعده المشوار طويل وبعده اللي جاي أكبر بكثير.